بسم الله الرحمن الرحيم. وصفة فعالة للحكة: السعال، ألم الصدر، ضيق الصدر، ضيق التنفس، ونزلة البرد، وطرد البلغم، وتنظيف الرئة للصغار والكبار. عسل مصنع من كثير من الأعشاب. منافع هذا العسل للكحة والحكة وضيق التنفس. يعالج السعال وضيق التنفس. هذا العسل لمخلط فيه كثير من أنواع الأعشاب الطبيعية، هكذا يكون شكله. ما عليك إلا طلبه. ماذا يعالج لنا هذا العسل لمخلط فيه كثير من الأعشاب؟ هذا كما ذكرتكم للصغار للكبار، إلا المرأة الحامل لا تشرب من هذا المكون فقط، أما باقي الناس تشربه عادي، ليس له آثار جانبية ولا أضرار إلا منافعه بإذن الله الواحد الأحد. مكمل غذائي وليس به دواء، يحتوي على الأعشاب المغذية. منافع هذا العسل: يعالج السعال وضيق التنفس، يداوي بحة الصوت، الناس اللي بيحريهم الصوت تبعهم سواء في صيف أو شتاء أو برد. يقضي على الالتهاب الحلق والحنجرة، ويعالج الأمراض الربو والأمراض الزكام، ويدعم الجهاز المناعي بالجسم. المكونات: العسل الأسود ومستخلصات الأعشاب الطبية والأعشاب النباتية الصحية. بالنسبة هذا المكون كما ذكرت لكم ينفع للكبار والصغار، ولا ينصح به مرض القلب والنساء الحوامل والأطفال أقل من 5 سنوات. هذا لا تطلبوني النساء الحوامل، ولا يطلبني الناس اللي عندهم مرض القلب، ولا يطلبوني أقل من 15 5 سنوات. الإنسان اللي عنده 5 سنوات لا يشرب هذا العسل. وبالنسبة للناس الحوامل الناس سوى رجال أو رجال سوى نساء اللي عندهم مرض القلب، الله يعافيكم من هذا المنبر. أما باقي الناس ممكن يشربوه عادي جدا. كما تشوفوا هنا الشركة عطت المعلومات شو مصنع هذا العسل، شو بيعالج، ومن اللي بده يشربه ومن اللي ما بدوش يشربوا. شركة موثوق فيها ما شاء الله. وهذا المكون وجميع المكونات اللي كنحب نستفيد منهم أنا أو الجيران تبعي أو الأهل تبعي لما بيعطينا المفعول ما شاء الله، كنحب نشارك معكم أي منتوج عرفته كان مفيد، كنحاول نوصل لكم الفكرة. واللي بده هذا المنتوج أو أي منتوج كننزله في قناتي، ما عليك إلا تطلبوه عبر الواتساب. أما بالنسبة أنا بعيد، أنا قريب خارج البلد، داخل البلد، ما تكونوا حتى في آخر الدنيا، ما تكونوش في في الآخرة، في آخر الدنيا راح يوصلكم أي مكونات عم ننزلها. ما عليك إلا تترك لي الواتساب تبعك، ما عليك إلا تترك لي العنوان تبعك، وراح يوصلك المنتوج اللي أنت طلبتيه حتى لبيتك بإذن الله الواحد الأحد.